السلام عليكم، اهلا بكم في الحلقه ال21 من بي تريبل ام بي، ولسه في ثالث ام ماشين. نيجي لاخر مرحله في الفتيل، السكرو تيب او مجموعه الحربه. المجموعه دي مهمه جدا ويكمن فيها فكرة الحقن. هي متسمية حربة لأنها شبه الحربة بتاعة الرمح، ولكن قبل الحربة دي بيبقى ليها رقبة طويلة، وبيبقى على الرقبة دي جلبة ليها وظيفة مهمة جدا، وهي إنها تعدي الخامة من ورا السخانات لقدام الفتيل، وفي نفس الوقت بتقفل وقت الحقن عشان ما ترجعش تاني الخامة لورا أثناء الحقن وتضغط وما بقى لهاش غير مخرج واحد اللي هو في اتجاه الاسطمبة. عشان كده الجلبة دي بيسموها نون ريتيرن فالف او بلف عدم الرجوع، لان هو زي ما قلنا بيسمح للخامه انها تمر في اتجاه واحد بس لقدام، وساعة الحقن يمنعها من الرجوع لورا. ودي صورة بتوضح عمل البلف ده او الجلبة دي. في اول مرحلة ان هي بتطلع لقدام في حالة تحضير الخامة، والسكرو بيلف وبيرجع لورا في نفس الوقت عشان تعدي الخامة من مرحلة الانصهار للمرحلة الاخيرة اللي هي استعدادا للحقن. تاني مرحلة ليها اول ما السكرو بيبتدي يتحرك لقدام عشان يحقن الخامة جوه الاسطمبة، هي بتقفل بمسلوب في الجزء الاخير من الفتيل، فبتقطع خالص الطريقه على الخامه انها ترجع، وما بيبقى لهاش غير حل واحد انها تدخل في الاتجاه اللي احنا عايزينها تدخل فيه تحت ضغط، اللي هو في اتجاه الاسطمبه. التفصيله دي مهمه جدا ومن غيرها عمليه الحقن ما تتمش. نوضحها مره تانية. انا عندي حركتين للفتيل، حركه دورانيه اللي بياخد بيها الخامه من اول مرحله من الادوس او من الهوبر وادخله على مراحل السخانات المختلفه، والخامه تتحرك زي فكره فتيل اللحمه بالظبط. اثناء الدوران ده بيبقى فيه حركه خطيه للفتيل، وهو بيلف بيتحرك لورا عشان الخامه تعدي قدام الفتيل. الخامه المنصهره بتعدي قدام الفتيل استعدادا لعمليه الحقن. اول ما اخلص الدوزنج او الجرعه اللي انا محتاج احقنها، يقف الدوران ويبتدي يتحرك الفتيل لقدام. في اللحظه دي بتتحرك الجلبه لورا او النون ريتيرن فالف اللي هو بلف عدم الرجوع، بيتحرك لورا يقفل بمسلوب على رقبة الفتيل، فيمنع ان الخامة تعدي لورا ويجبرها تتحرك في اتجاه الاسطمبة بس. خلينا نشوف الفيديو اللي جاي ده يوضح العملية دي. خلينا نركز على حركة الجلبة اللي ورا الحربة اللي هو السكرو تيب ونون ريتيرن فالف. شوف ازاي لحظة حركة الفتيل لقدام وبداية مرحلة الحقن هتتحرك الجلبة ناحية اليمين، وهيبقى الفراغ اللي بينها وبين رقبة الفتيل هيتحول لقدام عشان تقفل على البلاستيك وتجبره زي ما قلنا على الحقن. شوف ازاي لحظة الحركة هتتحرك لورا، اتحركت لورا وبقى الفراغ قدام الجلبة بدل ما كان وراه. حقنت خلاص الجرعة بتاعتها. وشوف اول ما خلص مرحلة الحقن ويبتدي مرحلة التحضير، هتبتدي الجلبة دي تتحرك لقدام تاني، تفتح السكة للبلاستيك المنصهر عشان يعدي قدام الحربة تاني استعدادا للجرعة اللي جاية. خلصنا مرحلة التبريد، هتفتح الاسطمبة وتطرد المنتج ونبتدي الحقنة الجديدة. نشوفها تاني. شوف لحظة ما الفتيل بيتحرك، شوف ازاي الجلبة بترجع لورا. نخلص مرحلة الحقن ويبتدي التبريد مع بداية التحضير للجرعة الجديدة ودوران الفتيل، تتحرك الجلبة تاني ناحية الشمال عشان تفتح السكة تاني للبلاستيك. شوف ازاي. وهكذا. شفت ازاي قد ايه الوظيفة بتاعت الجلبة دي او البلف ده مهمة جدا في عملية الحقن. من غيرها ما تتمش الحقن، من غيرها هيجي يتحرك الفتيل لقدام اوتوماتيك هترجع الخامة لورا. مفيش حاجة هتجبر الخامة انها تطلع لقدام وتدخل جوه الاسطمبة غير البلف ده او الجلبة دي. عشان الجلبة دي اكتر حاجة بتتحرك في عملية الحقن كلها، لانها بتتحرك مع كل عملية حقن، فبيبقى عليها اكبر نسبة احتكاك، وعشان كده هي اول حاجة بتبوظ في المكنة من كتر الاحتكاك اللي عليها. فبيحصل لها عملية بري مرة في التانية في التالتة، مش هتأدي الوظيفة بتاعتها وهتبتدي يحصل فيها تسريب. طب لو حصل فيها تسريب هيحصل ايه؟ انتظرونا الحلقة الجاية ونكمل كلامنا في مكونات مكنة الحقن. نشوفكم الحلقة الجاية. السلام عليكم.